Bonjour mes élèves de 16e année primaire, comment allez-vous maintenant? Aujourd'hui, on va continuer notre méthode par leçon 7 et la grammaire de cette leçon. La grammaire de cette leçon, c'est le passé qu'on nous est. يعني الجرامير اللي في الدرس ده هو الماضي المركب. La leçon passée, on a étudié le passé composé mais avec l'auxiliaire avoir. يعني الدرس اللي فات احنا درسنا الباسي كومبوزي اللي هو الماضي المركب مع فعل avoir. وقلنا ان فيرب avoir بيجي معاه جميع الايه الافعال. طب احنا دلوقتي عندنا اتر. طب اتر بيجي مع مين؟ نصحح بقى المعلومه ان فيرب فيرب افوار او لوكزيلير افوار اللي هو الفعل المساعد افوار بيجي مع كل الافعال صف صف يعني ما عدا لي 14 فيرب اللي فيرب برومينو يعني الافعال ذو الضمرين زي مثلا سابيلي زي سوليفي زي مثلا سوكوشي اكسترا سو بروميني وهكذا. فيرب اتر بيجي مع مين؟ قلنا مع ال 14 فعل اللي هم لي 14 فيرب اي اوسي لفيرب برومينو يعني الافعال ذو الضميرين. طب تعالوا نشوف بقى الموكلي، الموكلي اللي هي الكلمات الداله احنا قلناها برضو المره اللي فاتت ريبيتي افيك موا. اياغ يعني امس، افونت اياغ يعني اول امس، كلمه باسي ودارني يعني الماضي، نقول مثلا لاندي باسي لاندي دارني. إليا بلس اون دوغي يعني كلمة إليا بمعنى يوجد، طب كده مش بتعبر عن الماضي فبالتالي بنجيب معاها دوغي مدة فبقول إليا دو جور يعني منذ يومين. كلمة أني كلمة أون بلس أني باسي يعني سنة فاتت فبقول أون 2002 يعني في سنة 2002. نقول بقى مع بعضنا لي 14 فيرب ريبيتي افيك موا سي سو سون لي 14 فيرب اي اوسي لو بارتيسيب باسي دو فيرب يعني ال 14 فعل والبارتيسيب باسي اللي هو اسم المفعول. الي الي فينير فينو اريفي ده الفعل الاصلي بارتيسيب باسي اريفي بارتير بارتي مونتي مونتي ديسوندر ديسوندو مورير مور نتر ني نتر يعني يولد entrer entrer sortir sorti passer هنا كلمه passer ده فيرب passer لو بمعنى يقضي يبقى كده مع فيرب avoir هيجي مع الاوكزيليير avoir، لكن لو بمعنى يمر هيجي مع الاوكزيليير être soit ou soyez attentif s'il vous plaît. Retourner retourner tomber tomber rester rester. الأكور افيك اتر يعني ايه الأكور؟ الأكور يعني التبعية. في حاجة بسيطة كده يعني احنا بنعامل البارتيسيب باسي، البارتيسيب باسي اللي هو اسم المفعول افيك لوكزيليير اتر مع المساعد اتر كومان ادجكتيف، كومان ادجكتيف يعني زي ما يكون صفة بالظبط. طب بنعمل ايه الأكور؟ يعني لما يكون عندي السوجي مفرد مذكر احنا ما بنحطش حاجة للبارتيسيب باسي. طب افرض بقى لو كان السوجي بتاعنا ماسكولان او فيمينا سانجوليه يعني مفرد مؤنث اليا انا كور افيك لوكزيليير اتر اون اجوت او او فيمينا يعني بنحط ايه او للفيمينا مثلا يعني فبقول لك اير امس مونا اي بارتي ا اليكس. ايه اللي حصل يا جماعه؟ احنا كنا واخدين بارتير ده فيرب يرحل اللي هو من ال 14 فعل والاسم المفعول بتاعه بارتي، طب احنا ضفنا الاو ليه؟ قال لي عشان السوجي اللي هو الفاعل اللي عندنا ماسكو فيمينا سانجوليه بالتالي هنحط او. نوتر فو نوتر كا اس او ماسكولان بلوريال بنحط الاس للماسكولان بلوريال افونتيير اول امس لي بارون سون بارتي ا باري. ايه اللي حصل يا جماعه؟ بارتي من ال 14 فعل فخد الاوكزيليير اتر اي ابري سا اون اجوت لاكور افيك لوكزيليير اتر او ان اجوت لوكزيليير اجوت لاكور او بارتي باسي اس او اس او فيمينا بلوريال. طب
طبعا او اس للايه للجمع فبنقول لو ماردي دارنيي منى اي ندى سون سورتي افيك لير زامي يعني خرجوا مع ايه اصدقائهم ده اللي حطينا الاو اس دي عشان السوجي عندنا في مينا بلوريال et aussi le verbe prominent si se conjugue avec être زي ما بيتصرف مع ايه être par exemple verbe se promener بنقول ايه بقى نلاحظ الاول ان احنا كنا بنحط الاوكسيليير المساعد بعد كده البارتيسيب باسي لكن مع الفعل ذو ضميرين احنا بنضع سو او بنصرفه على حسب مين بنصرفه على حسب الفاعل او السوجي الموجود عندنا فبقول je me suis promené trois heures dans le jardin يعني انا تنزهت ثلاث ساعات في الحديقه اكزرسيس اوكي il est طبعا هنختار البارتيسيب باسي فبقول il est parti هو رحل الى كندا ils sont sortis يعني هم ايه اللي هم سورتير يخرج تمام من الايه العربيه فبقول exercice choisis la bonne réponse il est point au canada فبالتالي بقول il est parti هو رحل الى كندا ils sont d'une voiture grise فبقول ils sont sortis il s'est tard فبقول il est s'est réveillé tard يعني واستيقظ متاخر quelqu'un est entré هو entré يدخل elles ne sont pas arrivées يعني هو ما وصلش في الايه attend في الميعاد il est أو elle est descendu يعني هي نزلت من الايه العربيه Jeanne et moi انا وجان nous sommes allés avec la cour êtes-vous en France monsieur طبعا monsieur مفرد مذكر فبالتالي من ايه من دفلاش اي accord فبنقول êtes-vous allés en France êtes-vous en France madame طبعا في مينا singulier بالتالي هنضيف ايه êtes-vous allés مع الaccord sujet racontez les activités que vous avez faites le week-end dernier يعني هتعمل ايه او انت عملت الايه le week-end dernier le week-end dernier je suis allé à la campagne انا رحت الريف طب عملنا ايه في الريف بقول j'ai pris le train de 7h et je suis arrivé en effet يعني انا خدت القطر من الساعه 7 طبعا احنا بنتكلم دلوقتي يا جماعه في الايه في الماضي المركب فبقول je pris le train de 7h et je suis arrivé là à 9h j'ai fait du vélo avec mes cousins يعني انا لعبت بالعجله مع ايه اولاد عمي j'ai nagé dans le lac انا ايه عمت في البحيره et je me suis promené à cheval يعني انا تنزهت بالايه اشوفال بالحصان جي ايدي مون اونكل اغامسي لي ليجيم يعني انا ساعدت عمي في ايه في جمع الخضروات جي دوني امونجي او زانيمو يعني انا اطعمت الايه الحيوانات اي اوسي لو دوفوار بور فو كومونس لي فراز سويفونت بار يير يعني انت هتبدا الجمله دي بيير يعني عايزين نضع الجمل دي في الماضي المركب فانت تركز جدا طلع الفيرب اللي عندك وتشوف هو بياخد الاوكسيليير بياخد المساعد اتر ولا بياخد المساعد افوار اي ابريسا هتجيب البارتيسيب باسي من الفيرب الايه الاسونسيال الايه الاساسي Maintenant, mes élèves, je finis notre cours aujourd'hui, au cours prochain et au revoir.